انت تقارن روحك بعبد ريتو ما نعرفش هبط 3 stories معناتها في الاخر 3 دقائق من حياته. معناتها انت شوف قداش de l'énergie dissipée ضايعة وانت تقارن في روحك بعبد هذاك، alors que هو il n'a rien à foutre avec toi، avec des clics تنزل تعمل unfollow تنسى الموضوع. ولا تنحي les notifications. mais في الحياة ما فماش des boutons باش ننزلوا عليهم. حلقة بعنوان إذا اجتمع الذكاء والجمال فاعلم أنك في ورطة. الذكاء فما ما أذكى منه، النجاح فما ما أنجح منه، والمزيان فما ما أزين منه. أما l'invitée نتاع اليوم ما فما حتى حد أزين منها. très زونا باك جاي نغزر لها من هوني قاعدة تتبسم، ضحكتها مزيانة على الآخر. أما قبل، أنا سندم هناوي، هذه منصة كاميو وانتوما تتفرجوا على كيفنا. l'invitée نتاع اليوم modèle، miss، ممثلة، طبيبة dentiste، شنو اخر؟ تعبت. chroniqueuse radio. chroniqueuse radio، مزيانه، متربيه، عاقله، ذكية وكل شيء. اليوم معايا صابرين خليفة منصور، عسلامة. ميرسي يا سندا، محليها الدخلة ومحليها من الاجواء ومحليها l'ambiance نتاع l'émission. اول مرة نحضر في حاجة هكا cosy، محليها، قاعدة مرتاحه، fauteuil ياسر محليها، لازمني نقولها. و je suis très heureuse باش نكون بحذاكم اليوم باش نحكيو في sujet intéressant. انا ساعة نحب نقول للناس كيفاش انا وياك نعرفوا بعض. نقول ولا ما نقولش؟ قول، bien sûr. sûr؟ اي، قداش عندها هي؟ برشا. 3 سنين. 3 سنين. 2020 في طنبك الكوفيد. خليني ننوه الى حاجه، اش قالك فيها نوه؟ رامي مالك اللي مثل Mr. Robot، اللي خذا اوسكار وقت اللي مثل فريدي ميركوري، بعد ما تنجح وتشهر وعم تعرفوا الكل، خرج في التلفزة قال اللي هو كان يمشي عادي les examens في بلاصة خوه التوامه، وحتى حد ما كلموا راه، وحتى حد ما قالش بيكم تغشوا ولا كيفاش عملتوا هكا. donc انا اليوم too late عاد، ما نجموش نعملوا حتى شيء. انا اليوم باش نحكي كيفاش عرفت صابرين، وحتى حد ما عنده الحق يحاسبني هكا ولا؟ ah oui. صابرين جيت بحذانا en 2020، انا كنت نخدم في قناة ما، في برنامج ما، في مسابقه، وصابرين كانت candidate في l'émission هذايا، و tellement حبيتها وعجبتني على الاخر، tellement حبيتها عطيتها les réponses. et quand même خسرت راهو، donc اللي غشيش راهو ما عنده وين يوصل. هاكا leçon، هاكا ال morale de l'histoire، راهو حتى كي ناوي تغش راهو كان باش تخسر راك باش تخسر. زيد زيد ما ماهوش فلوس حليل، ما ثمروش، الحرام ما يدومش، هكا في بالكم. صابرين، قلنا دكتور، قلنا chroniqueuse، modèle، influenceuse، miss، ما شاء الله. بنت خالتك شنو حوالها؟ تسلم عليك. donc كيما قلت، الحقيقة ما خليتش حاجة ما حكيتش عليها. j'ai été élue Miss Tunisie 2019، وقتها déjà كنت مازلت نقرا. معناتها توا je suis médecin dentiste. ما شاء الله، في بالنا، شفناها reel، توانسة الكل شفناها reel. قداش فيها vues؟ donc قداش عامله vues reel نتاعك؟ مليون. ما شاء الله، صار الناس الكل شافوها، ايمن ما شافش. في نفس الوقت، à part la médecine dentaire، je fais de la radio، donc chroniqueuse radio، influenceuse sur les réseaux، vu que لقيت روحي في les réseaux وحبيتها كخدمة وك le métier d'influencer العباد، راهي هي مسؤولية في نفس الوقت خدمة. و موديل. مثلت. مثلت قبل، oui، عشت l'expérience. ما نجمش نقول روحي ممثله. راهو مثلت، يمثلوا دقيقه. يكتب لك. ما نجمش، كل حد في بلاصتها، معناتها كل حد نعطيو حقه معناتها. وكيف كيف حتى ال modeling، vu que miss، donc عشت. شنو اقرب وحده ليك؟ كيفاش تعرف روحك؟ bien sûr ال médecine dentaire، vu que قرايتي تعبت عليها ونحبها، معناتها je fais de l'art، نحس فيها فن معناتها. كيف كيف راهو ال création de contenu زاد فيها برشا créativité، donc نحس déjà فيهم des points communs، donc زوز نحبهم. انا فما ديما سؤال يخطر على بالي، الصغار الكل وهما صغار تقول لهم شنو تحب تطلع؟ يقولك نحب نطلع طبيب. الطبيب وهو صغير شنو كان يحب يطلع؟ شنو كنت تحب تطلع؟ والله حلم حياتي محاميه الحق. نحس روحي عندي la vocation، نحب ندافع على العباد، ما نحبش نرى عبد مظلوم ما نتدخلش. تلقاني ديما مدخله خشمي في حكاية عباد، ولا متعدية في ثنيه نرى في واحد يتعارك مع واحد نتدخل. وديما نحب تعرفك عصابة الرداء الابيض، يقول لك احنا هنا لتحقيق صحيت، باش معناتها نحب العدل ونحب كل حاجة في بلاصتها ونغير على العباد المظلومين وكل. donc mon rêve c'était d'être avocate، oui. كيفاش طلعت طبيب؟ خاطر دارنا ما حبوش، قالوا لي droit صعيبة و domaine bon plus ou moins، برشا déjà يقولوها، يقول لك معناتها لازمو رشوة ودرشنيه وبرشا des préjugés على ال domaine نتاع droit. انا قريت droit ونتصور اسهل برشا من médecine. هو مش على القرايه، نحكي على على ال domaine كله. voilà، كي باش تخدم. donc c'était le rêve d'avoir شكون في العائلة في ال domaine médical، donc vu que كنت عامله sciences. ليه، الحقيقة معناتها كي مشيت par obligation، من بعد حبيت على الاخر، j'ai excellé الحقيقة في القرايه. وتوا كيما قلت لك فيها برشا فن، معناتها ماهيش à part les connaissances و théoriquement اللي تعرفوا، راك باش تخدم بحاجة مزيانه، تطلع حاجة مزيانه، فهمت؟ donc انت ضحكتك مزيانه من قبل ما تولي طبيبه ولا juste خاطر وليت طبيبه ضحكتك مزيانه؟ ليه، تحسنت، صلحت. بعد ما وليت طبيبه. الطبيب كي يمرض شكون يمشي؟ يمشي للطبيب؟ زميلو bien sûr. من السؤال. حاجة يعني ديما فما زملاء، معناتها بالعكس هو راهو معناتها توا en tant que dentiste نبدا نقول باش نمشي لهذاك، علاش ما نمشيش لصاحبتي الاخرى؟ تتغشش، فهمت؟ vu que ال cercle نتاعك كله. جوك عائلتك داويو بلاش؟ هو هيك علاش حليت في تونس راهو. بعيد عن المهدية. هما يقولوا لي علاش ما حليتش مهديه؟ نقول لهم باش ما تجيونيش تداويو بلاش. هو effectivement راهو لا، الحقيقة حاليت في تونس على خاطر de un استانست بالعيشه هوني، بال rythme هوني. وال contact نتاعك هوني. les contacts نتاعي plus ou moins هوني. اما حتى في المهدية راهو نعرفوا بعضنا، مهديه صغيره، اما حسيت باش نخدم على population صغيره، فهمت؟ donc حسيت نجم نكبر اكثر في تونس. والناس يجيو لتونس باش يداويو بالذمه. وال population كبيرة en plus، donc on vise ال cible نتاعي اكبر معناتها هوني. voilà، donc اخترت. bien sûr عائلتي يجوني معناتها. يجيو المهدية باش يعملوا. bien sûr، مادام بلاش تجيهم في حق essence. وبنت خالتك تجي؟ لا، بنت خالتي ما زلت. شبيك على بنت خالتي؟ بنت خالتك على خاطر نحسك مغلي عليها الخبزه، ما نعرفش علاش. نحسك جيت بنت خالتي يمكن راني تعقدت. مش بنت خالتك بالذات، معناها اي cousine ولا cousin. تصور انا نحط روحي، انا ما عنديش بنت خاله الساعه، خليني نبري ذمتي، انا ما عنديش بنت خاله، اما نتصور كان جيت بنت خالتي يمكن راهو عندي عقد من الصغرى. وقد معناتها en se comparant ليا. اي، كي تقارن روحك انت، تشوف قول لك شوف صابرين قرايه، شوف صابرين مزيانه، شوف صابرين كذا وكذا. والله كيف هو ربي ما يعطيش بالكميل، راهو الناس الكل عندنا مشاكلنا الكل. وكيما عندي des points forts معاش في القراية ولا في حاجه، sûrement عندي des points. شنو نجم يكون؟ ما فما حتى نحكي له قبيلة قلت لهم ما شاء الله يستغلوهم. عاقلة مزيانه ناجحه، شنو؟ justement ما لازمكش تحكي على ال weaknesses نتاعك قدام العبيد على خاطر يستغلوهم ضدك، فهمت؟ اما العبيد اللي تعاشرني باش تعرف اللي فما des défauts ولا فما حاجات ناقصه، وكي اي عبد معناتها عندك باهي عندك خايب، mais احنا ديما on essaye de montrer la meilleure version de nous، معناتها سواء à travers les réseaux ولا dans les plateaux ولا حتى في الحياة العامه. معناتها مش باش عبدو ما تعرفش تقول له راني بيا وعليا وصيفتي، راني مش. voilà. انت قارنت روحك بنت خالتك؟ أه والله، احنا ملي احنا صغار هو شئنا ام ابينا، معناتها نتصور الناس الكل عشان الحكاية ذي، انه les parents تاعنا يقارنونا بالاولى نتاع القسم، يقارنونا بذيك لابسه اخير منك، ازين منك، عندها des talents عليك انت. حتى كان انت قرايه يقول لك شوف هذيك تقرا وراهي تعمل في حاجة اخرى، فهمت؟ donc ملي احنا صغار malheureusement مش في بالهم هما ils sont en train de nous motiver nos parents، mais بالعكس هما قاعدين يصنعوا في عقده فينا انه احنا نوليو on est jamais satisfait ديما، حتى كان عملنا achievement صغير، معناتها انجاز صغير، ديما باش نقارنوا روحنا بغيرنا ونقولوا روحنا ما وصلنيش للي عملوا غيرنا، et du coup ديما باش نحسوا بالنقص مهما عملنا. ديما في cercle vicieux. effectivement ديما معناتها alors que les هي normalement les parents ملي هما صغار فاست ذيك جاب اكثر منك note وجبت 16 تبكي، ولا من النوع اللي كنت نبكي راهو كي تجيب 18 مش 20. معناتها كنت نجي ثاني. وكنت نتلام carrément كي ما نجيبش بالباهي ولا اي صحيت معناتها، alors que normalement les parents يحسونا بقيمة الانجاز اللي عملناه مهما كان صغير، normalement باش احنا نزيدو نبنيو عليه. OK، فما la comparaison positive، انها تكون حاجة ايجابيه، معناتها انت تقول هذاك ال rôle model نتاعي والا العبد هذاك نحب نطمح نولي كيفه، اما ما لازمش تكون négative، معناتها تاثر فيك سلبيا، ما تخليكش تقدم، تولي تحس روحك عايش في ظل العبد هذاك، surtout كي تبدا entre les frères et sœurs، معناتها في نفس العائلة تلقى par exemple الصغير اذكى بشوية من الاخر، donc les parents يحبوه هو اكثر، يقارنوه شوف اختك شو عملت. احنا في عائلتنا malheureusement صايره. انتم كلكم قرايين؟ والله هو اختي صغيرة اقل شويه. اقل شويه، 19. اقل شويه، اقل شويه. وقبل المعلمين نتفكر كيما تمشي بالمدرسة يقولوا لها ما طلعتش كي خواتها، ما طلعتش كي خواتها. مش كي خواتها. فهمت؟ alors que هي اقل شوية معناتها، mais هي كي تسمعها الجملة ذيك معناتها نتصور راهي باش تحس في قلبها، donc هذايا ça va générer des complexes من بعد اللي احنا ما نفهمهمش، انه صغير هذاك كي يحس روحه اقل من خويته ولا اقل قاعدين نقارنوا فيه، راه باش يعمل des réactions. Pour se faire remarquer، باش نحنا نوليو، donc يولي comportement ينجم يكون تاعو agressif والا يولي très retiré، ما عادش يحب العباد، ما عادش sociable. Donc bien sûr كل صغير معناتها شنو l'expérience اللي عاش بها، اما فما des comportements توا en tant qu'adulte احنا قاعدين نعملوا فيها، les explications نتاعهم هما des traumas عشناهم في الصغر، وال comparaison هذه من اصعب واخيب الحاجات نجموا نعيشوهم احنا صغار. انا مثلا كنت كي نروح للدار نقول بابا جبت 17، يقول لي ولول نتاع ال classe قد يجيب؟ اكثر واحد قد يجيب؟ شو مدخلو؟ شو مدخلني فيه؟ علاش؟ معناتها كلمة برافو صحيت ساعات ما تسمعهاش. وصلت ساعات ديما نبكي معناها، وقعدت ديما عندي العقدة نتاع الثانيه، العقدة نتاع الثانيه، نحب نجي الاولى، نحب قاتله روحي نحب نجي الاولى، لدرجة اني مرة جيت الثانية ما صيفتش، نبكي، عديت وصيف كامل نكدت عليهم حسيلو. وليه يعجبك اللي مدوبلين ومش جايبين معادلة عادي صيفوا عايشين حياتهم عادي. هو العبد اللي عنده ضمير bien sûr حاجة تزيد عليه، اما هو كما قلت لك حاجة تتربى من الصغرى ومن بعد elle se développe اكثر، وتوا à travers les réseaux ولات اكثر واكثر، خاطر ولينا تو ما عادش on se compare للعباد اللي نعرفوهم. L'entourage الصغير نتاع ولات كبرت internationale الحكايه، à la limite تنجم تقارن روحك بعباد حتى مش في البلاد. انت ولدك قراي وكل مثلا sportif، اللي فما صغير عنده chaîne YouTube في الصين يدخل في مليار في الشهر، بيك ماكش كيفو. صحيح، effectivement oui. صابرين، تو انا باش نقرا لك شوية des préjugés على ال sujet نتاعنا، وانت تقول لي من 1 ل10 قداش الكلام هذا ينجم يكون صحيح وعلاش. Selon اي les expériences نتاعك وال vécu نتاعك. OK. باهي، المقارنة هي مقياس المدى التطور نتاعنا. مثلا لو انت تعزف على آلة موسيقية لازم تقارن روحك باحسن عازف في الفرقة او احسن شخص في مجالك باش تعرف مستواك الحقيقي وتقيم ادائك. قداش نجم يكون صحيح الكلام هذا من 1 ل10؟ اللي انت ما سمعتوش ليه تشرب في الماء. ايه سمعته. قداش؟ Bon، لازم نقارن روحي بعبد qui maîtrise الحكاية ذيكي، معناتها حتى توفيق خدمتي، OK je fais les choses bien، mais فما شكون خير مني برشا، donc bien sûr نطمح باش نكون كيفو، mais كيما قلت لك ديما معناتها تكون حاجة instructive مش destructive ليك معناتها المقارنه، donc صحيحه هاي، 7 على 10. المقياس علاش ما يكونش انت البارح مش حد احسن منك؟ خاطر انت البارح هيك version اقل، ما احنا ديما لازمنا نقارنوا باقل منك واكثر منك. اقل منك باش انت تحس روحك راضي على روحك وتحس بال satisfaction، واحسن منك باش يكون عندك but معناتها باش تقدم على خاطره، فهمت؟ مش نغزر روحي البارح وراي تحسنت، c'est bon باش نقفوني. ونقفوا غاديك، voilà، لازم motivation. Donc فكرة بابا نتاع اللون نتاع classe قد جيب تنجم تكون pas trop، ما يكثرونيش منها. باهي، الفكرة الثانيه، المقارنة مع اللي اسوء منك تزيد ثقتك بنفسك. تنجم تكون متوسط والا ضعيف في حاجه، لكن الحمد لله فما شكون ما اضعف منك. Effectivement، الكلمة اللي قلتها انت، الحمد لله، هو الحقيقة ساعات كي نغزوا العباد اقل منا c'est que باش نتعلموا القناعه. ولا انا البارح. اي، القناعه. انا البارح اللي اقل منك. اي صحيت، اما لا، هو ديما كي تقارن روحك بعباد اخرين معناتها تحس انه انت عندك نعم ساعات انت ما تعطيهمش قيمه، فهمت؟ انت تقول صحتي déjà نعمه معناتها، alors que ليش نبكي على ذاك جيب خير مني alors que ني لاباس، نجم نحسن من روحي، عندي ال potentiel باش نحسن من روحي. Donc اي، نقارنوا رواحنا باقل منا de un باش نحسوا بالقناعه ونحمدوا ربي على النعم اللي احنا عايشين فيهم، de deux باش pour avoir de l'empathie تجاه العباد، باش تنجم تعاونهم العباد هذوكم، فهمت؟ مش انت خير منهم وكاهو، انت خير منهم اما فيش تنجم تزيدهم هيكم باش يقدموا، voilà donc. من 1 ل10؟ 10 على 10. واو، باهي، المقارنة مع اللي أحسن منك في مجالك تخليك تتدرب أكثر وتحسن من قدراتك، خاصة إذا كان الشخص اللي تقارن معاه قريب لك وإلا في محيطك، على اعتبار إذا كان هو وصل علاش أنا زاد ما نوصلش؟ Effectivement، خاطر هو في الاخر تقول هما on a tous les، معناتها احنا كي نقارنوا بعبد قريب في نفس l'entourage ولا حاجة معناتها il a les mêmes moyens que، مش كيما نقارن روحي بواحد عايش في امريكا عنده ظروف اخرى وظروف اخرى، voilà. Donc حاجة qui nous motive، oui، اما كيما قلنا ديما ما تطيحش في l'excès، ما خاطر اي حاجة اذا زاد عن حد انقلب ضده. Donc نقارن روحي mais in a positive way، انه مش نولي نحسد ونغير ونعس وحاجه ترجع عليا وعلى اعصابي، non. ال dose هذيك كيفاش نعملوها انك توصل ما تغيرش، ما تغزلش عليه هذاك خير منك؟ خاطر تغزل اللي اقل منك اللي حكينا عليها بكري. تكون vraiment vraiment واحد قلبك. لازمك تتعلم صحيح تفرح للعباد وتحب لهم الخير، لازمك تحب خير العباد باش ما تحسش بالحسد. ولا صعيبة شوية معناها كان باش تقعد انت. نقارن روحي على خاطر ال motivation، ولازمني في نفس الوقت نغزر العباد خير مني، ولازمني نحسد. هو راه لازم تتمنى الخير للعباد باش يجيك الخير. Bien sûr، متفاهمين، يعني what goes around comes around. Effectivement. ولكن مش العباد الكلها من داخل بيضاء. فما عباد تحسدك وتغير منك. You should be the change you wanna see in the world. هذاك هو، معناتها انت كي تراها الحاجة هذيك لازمك انت تامر بها قبل ما تقولها للعباد وتوصلها. من 1 ل10 قداش تعطيها؟ 10 على 10. 10، كريمة ياسر في النتائج. المقارنة رفعت المعايير، كلنا ولينا نحبوا علاقات كيما اللي نشوفوهم على السوشيال ميديا، وحياة و carrière ونجاح و vacances كيما اللي على الانترنت. ما عادش نرضاو بشريكنا العادي وكرهبتنا العادية وخرجاتنا ولبستنا وعرسنا ومقتنياتنا العادية. كل شيء لازم يكون أكبر وأغلى وأفخم و instagrammable. قديش نجم يكون صحيح الكلام هذا؟ هي malheureusement صحيحه. معناتها it's a fact، معناتها حاجة ولينا عايشين فيها. اما les réseaux sociaux en général، c'est à consommer avec modération. Il faut pas tomber dans l'excès و la comparaison هذيك، معناتها تقارن روحك بعبد ريتو ما نعرفش هبط 3 stories، معناتها في الاخر 3 دقائق من حياته. راهو قدم déjà. هبط 3 دقائق من حياته، alors que نهار فيه 24 ساعه، معناتها انت ما تعرفش عليه شنو الخايب اللي قاعد يعيش فيه. ما فماش واحد حياته parfaite، mais هو les réseaux sociaux ce sont faits pour ça. ويحبوا يوريوك اللي هم يحبوا يوريوه. Ce sont des vies filtrées، des visages avec imperfection بالفلتر، وحياتهم زاد كيف كيف يوريك les bons moments، الحياة اللي تفرح. مش معناتها العباد يكذبوا، ما همش يكذبوا، اما قاعدين يوريوك في جانب هم يحبوا يوريوه. معناتها كيما انت باش واحد يجي يقول لك قدم روحك، مش باش تحكي على مآسيك ومشاكلك، باش تحكي على احسن حاجات فيك، فهمت؟ Donc هذيك هي les réseaux sociaux، ce sont كيما المراية ولا كيما الشاشة الصغيرة اللي باش تقدم بها روحك العباد. ديما باش توري روحك لابس بالباهي، تضحك، محلاك، عائلتك محلاها، même si عندكم مشاكل، même si عندكم مرض، لطف عافينا وعافيكم الله، tu vas pas montrer ça. De un، خاطر les réseaux sociaux se sont faits pour de divertir العباد، مش باش نواحه وبكيه. De deux، على خاطر انت تحب توصل الفكرة هيك. Donc احنا العباد، les consommateurs، les consommatrices، خاطرني نتسمى من les créatrices de contenu اللي يوصلني les critiques، معناتها اما je consomme، حتى اني نتفرج في d'autres créatrices de contenu، mais avec modération. Je sais que هي زاده عندها مشاكلها، mais ماهيش قاعدة توري فيهم. وهاني من منبري معناتها نحكي en tant que créatrice de contenu. En tant que créatrice de contenu، je ne montre que les moments positifs، mais مش معناتها ما عنديش مشاكل ولا النجاحات اللي وصلت لهم ما فيهمش برشا تضحيات ولا ما فيهمش برشا تعب، ما فيهمش برشا بكي. راني اكثر انسانه بكيت نجم تعرفوها في العالم. شفتها في ال reel نتاع المليون، تبكي تبكي. Voilà، معناتها ما فما حتى شيء راك توصلوا بالساهل، de un. De deux، كان تحب تكون كيما العبد هذاك in a positive way، ديما نقولوا كي تقارن روحك ب façon positive تولي تخدم على الحكاية هذيك، مش تبكي شبيني ما عنديش. العبد هذاك تعب باش خذي الحاجة هذيك وصل لها. Donc انت كي تحب تقارن روحك وتوصل للعبد هذاك، ما fait de l'effort. كيفاش نتجنبوا المقارنة حسب رايك؟ كيفاش نتجنبوا المقارنه؟ شو نعملوا unfollow للناس اللي معقدتنا في حياتنا؟ ما نجموش نتجنبوا المقارنه. نغمضوا عينينا؟ ما نجموش. هذيك تو في les réseaux sociaux، oui، avec des clics تنزل. تعمل unfollow، تنسى الموضوع. ولا تنحي les notifications ولا تسكر les stories نتاع عبد، mais في الحياة ما فماش des boutons باش ننزلوا عليهم. والله نتمنى كان فما. Donc c'est dans l'esprit، فهمت؟ انك تقتنع باللي عندك déjà، تعدد النعم. ماذا بيك تقف قدام مراية وتحكي، تقول عندي هكا وعندي هكا وعندي هكا. لازم، خاطر ساعات نتناسى، مش ننسى، نتناسى انه نحن عندنا برشا حاجات باهيه يحلموا بهم الناس. عك الحكاية اللي نقصتنا، alors que لي عندنا برشا حاجات اخرين باهين. نغزروا العبد اللطف لا ما يمشيش ولا ما يراش. ولا تعيش في مخيمات لاجئين راهو. معناتها فما عباد في حرب، معناتها يرقدوا ما يعرفوش باش يصبحوا لاباس ولا لا. Donc احنا au lieu de se comparer العباد اللي عايشه perfect life entre parenthèses، on se compare العباد هذوكم اللي ما يعرفوش رواحهم باش يقوموا من غدوه ولا، فهمت؟ Donc كل نهار نعيشوه راهو هو déjà cadeau، هديه. On doit pas معناتها نضيعوا وقتنا في les comparaisons. بالعكس، معناتها انت لازم تكون utile، والوقت هذاك تحطه في حاجة باهيه تنفعك، وتلوج كيفاش انت باش تقدم، وتقارن روحك بانت القديمة كيما انت قلت لي. والا تستعمل comparaison هذيك ك motivation ليك انت باش تقدم في حياتك. Justement، voilà، كيما قلنا بكري، معناتها كان عبد عنده les mêmes moyens وصل، علاش ما نوصلش؟ شنو اللي ناقصني؟ ما ناقصني حتى شيء، المخ عندي والصحة عندي، donc هلم الى العمل. أيوة، ولازم تتذكر اللي ما فما حتى حد يشارك معنا الفشل نتاعو. العباد الكل تورينا هذوكم les moments forts نتاع حياتهم، هما عاملين جو، هما شايخين، هما en voyage. حتى حد ما باش يقول لك راني déprimé. وحتى راهو فما ساعات des créatrices de contenu مشاكل يخدم بهم. يا اما يخدموا بيهم يا اما لا. حتى كي تكثر لها من المشاكل، كل نهار تحط في مشكله، يقولوا لها شبيك نكوديه، معناتها يدوروا عليها من بعد، يقولها تو احنا حالين مش ناقصين مشاكل باش نزيدوا باش نعملوا جو. هذيك علاش on se sent obligé ان ما نهبطوش مشاكلنا معناتها sur les réseaux. نلعبوا لعبه. Bien sûr. تحب اللعاب انت؟ العب يلا. Oui، باش نعطيك des informations، معلومات ناقصين رقم. وانت باش تحاول تطلع الرقم هذاك. وفي حالة انك ما طلعتش الرقم، باش نسألك سؤال spicy. شربتيك في عقلك، عندك جوكر، تنجم تستعمل صديق نور والا ايمن يعاونك. باهي، وفي حالة اللي ما يعرفوش، وفي حالة انهم زادوا بعدوك على ال réponse، السؤال باش يولي spicier، okay؟ باش نسالك سؤال اصعب. معناتها I should not trust them؟ لا، بالعكس، you should trust them، خاطر ما يعرفوش. ما تعرفش صار؟ حتى حد ما يعرف، انت باش تعرف، انا كهو نعرفها. لحظه، انا كهو نعرف. اللي نجم نعاونك به، اللي الاجابه هي رقم، okay؟ باهي، حاضره، نبداو. هاي لحظه. Bien sûr. بسم الله. بالارقام، عام قديش تم استنتاج نظرية المقارنة الاجتماعية؟ يعني فما واحد اسمه ليون فيستينجر مشي عمل recherche وجاب مجموعة من الناس وعرف اللي، والله ما عندي حتى فكرة، نعمل recherche نكتب لكم هوني الماني ولا مش الماني. عمل les recherches نتاعو وعرف اللي الناس يقيموا افعالهم وانجازاتهم بناء على مستوى افعال وانجازات الناس الاخرين. عام قديش نجم تكون خرجت النظرية هذه؟ 1965. غلط. هو مبدئيا غلط، مش بعيد، المشكلة مش بعيد، مش عارفه نسالك ليه مش لك الدرجه، مش ماني في نفس الحقبة الزمنية هذيك، اما نحب نسالك spicy question، انا ما عنديش حل. الاجابة هي عام 1954 تم استنتاج نظرية المقارنة الاجتماعيه. نسالك spicy question، معناها ما انت جبتها لروحك. Pas le choix. نسالك سؤال سهل. باهي، ما عنديش سؤال سهلين هنا. باهي، عندك miss، docteur، influenceuse، ثلاثة ألقاب تعبت عليهم في حياتك، اختار واحد منهم يتنحالك، ما عندكش الحق تقول حتى واحد. وشنو الاخر؟ و influenceuse. اختار واحد تكمل حياتك بلاش بيه. نكمل حياتي بلاش بيه؟ Titre يتنحالك. لازم؟ لازم، اي، sinon راك جاوبت على 1954. اه بيه، نختار titre يتنحالي. كي تنحي نجم نعاود نخدم عليه معناتها؟ اي، تعاود تجيبه في عقلك، اما تنحيه توا مؤقتا. نحي influenceuse خاطر بعد تعاود من الصفر. اي عادي. والله يعطيك الصحة، فما عباد ما يسيبوا كل شيء وما يسيبوش هكا الرقم تاع الانستغرام. ليه؟ ما كنت pirata ال compte بتاعك، ما تمرنا في صحيت، معناتها sont des chiffres en fin de compte، فهمت؟ Alors que الاخرين ما نجمش نرجع بالتالي. تعب سنين هذوكم الكل ولا trop tard. باهي، قداش بالمية حسب رايك من نساء في دراسة قالوا اللي هم سبقوا قارنوا اجسامهم بالاجسام اللي يشوفوها في السوشيال ميديا ووسائل الاعلام؟ برشا. اي، هما برشا، بس قديش نجم يكون؟ 87%. Impossible. صحيحه؟ بالضبط، صفقوا لها. كيفاش عرفتها؟ ليه، عندي حد ساعات. حد ساعات الرقم بالضبط جبته، مستحيل معناها تصدق مثلا 80%، 90%، اما 87 كيف عرفتها؟ هكيك احساس. 87% من النساء قالوا اللي هم سبق وقارنوا رواحهم بالناس اللي يشوفوهم على السوشيال ميديا وعلى الوسائل الاعلام. منهم احنا bien sûr. Bien sûr، كلنا معناها. شكون يمكن ما عندهمش 13%؟ ما عندهمش انستغرام. قداش بالمية من الرجال في نفس الدراسة قالوا اللي هما سبق وقارنوا أجسامهم بالأجسام اللي يشوفوها في السوشيال ميديا ووسائل الإعلام؟ أقل نتصور. قداش ينجم يكون الرقم؟ 65. مستحيل. Impossible، impossible. ما لقيتش الورقة. والله ليه؟ 65. صفقوا يا جماعة. مستحيل يا جماعة. عندي spicy question لازم نحللهم. والله لا نعرف، والله جبت 65. مقويني. واو، بالحق ما والله لا نعرف، جبت القرآن حقا. صدقتك صدقتك صدقتك، ما عندها حتى فكرة. أنا منبهرة ساعة تويكا، ما عندي spicy question نسألهم. ايه، عندي مع النويم الراوة. بالرسمي عندي. انبهرت بالحق، لازمك تستعملها الموهبه. عبد يقول لي طلع قداش عمري، نطلع. يقول لي طلع قداش ما وقتاش مولود، نطلع ساعات. واو، باهي. كنت نحب نسألك طلع قداش عمري، مش لازم يعرفوا عمري. استعمال السوشيال ميديا أقل بقديش وقت في النهار يقلل من مستويات القلق، الاكتئاب، الوحدة والأرق؟ أقل من ساعة لازم، معروفة هذه. أقل بنص ساعة يزي. يعني نبداو من نص ساعة إلى ساعة باش نجم تقلل مستويات الأرق. نسألوها spicy question ولا ما غير؟ مش مشكل، اسألني، مش نسألوك sûr. I'm in. باهي، باش ما نظلمكش، اختار واحد، اثنين ولا ثلاثة. اثنين. اثنين. باهي، سؤال سهل سهل. سهل نتاعها. سهل بالنسبة لك أنت، ما نعرفش. هو السؤال هذايا أنا محيرني ملي أنا صغيرة. ساعة نحب نقول لكم فك les compétitions تاع ملكة الجمال ديما يسألوه وانا ما عنديش حتى اجابه، ونحب نعرف كي ميسني نجم تكون اجابتك. sûrement عندي اجابه حافظتها. محضرتها بس. وصف اللون الاحمر لشخص اعمى، كيفاش تجاوبوا عليه هذا؟ حاجة chaude. واو، بالحق ما يخطرش على بالي. اجابه بالسخانه، تستعمل له حاسه اخرى. donc تستعمل حاسه انبهرت بيك صبري. اللمس اللي هي donc تقولوا حاجة حارة. حاجة حارة يجي تخطر على باله اللون الاحمر. والله اجابه منطقية على الاخر. هو مش يفهم les couleurs. اي، ما يعرفش، ما عندوش notion الالوان. اما مش عارف اللي هي حاجة قويه. حاجة باهي. توا جاوبنا على spicy questions نتاعي، باش نجاوبوا على الكويستشنز اللي يسالوهم الناس على جوجل. كتبنا في جوجل مقارنة وعطانا اسئلة، اكثر اسئلة يسالوهم الناس، باش نحاولوا نجاوبوا عليهم. باهي، هذا ماهوش test، فماش spicy question، فماش des réponses logiques. راهو يسالك سؤال تقعد تغزر له انت، حتى جوجل ما يعرفش معناه. OK. من اكثر الاسئلة اللي تسالت على جوجل: علاش لازمني نقارن روحي بالناس الاخرين؟ حسب رايك علاش لازم الواحد يقارن روحه بالناس الاخرين؟ خاطرنا عايشين في مجتمع مدني، ماكش عايش وحدك في الادغال، donc العالم قاعد يقدم، donc لازمك you keep up معناتها مع التقدم اللي قاعد يصير، مع معناتها كيما واحد ما سمعش ب les réseaux sociaux، ما نجمش تعيش من غير réseaux sociaux. توا كان ما عندكش identité numérique ولا digitale sur les réseaux راك inconnu، ما حتى في خدمتنا ما ماكش موجود. فهمت؟ voilà، donc il faut se comparer aux gens باش تقعد à la page معناتها. بالحق اللي هو مش موجود على السوشيال ميديا مش موجود في الدنيا. pratiquement oui. السؤال الثاني جينا عكسه بالضبط: علاش ما لازمنيش نقارن روحي بالناس؟ باش ما يكونش عندك ال complexe هذاك اللي هو كما قلنا l'effet الخايب نتاع ال comparaison، انك تولي عندك estime de soi شويه، ال confiance في روحك تنقص، تولي عايش في ظل العباد الاخرين، تولي تحس روحك ما عادش تنجم تقدم، تولي تحس روحك ما عندك ما تزيد في الحياه، تولي تحس روحك لا ما عنديش ال compétence هذيك، ولا وجهي مش هكاكا، ولا فورمتي مش هكا، راني ما عندي وين نوصل. donc باش ما نطيحوش في ال piège هذاك نتاع انه احنا نحس روحنا inutiles vu que احنا مانيش كيما العباد الاخرين اللي هما خير منا. هذا سؤال مش في جوجل، اختار على بالي تو. شكون تحسي يقارن روحه اكثر، نساء ولا رجال؟ نساء، خاطر فما المجتمع هو اللي الزم علينا ال comparaison هذه معناتها. هذيك علاش نساء سالوا جوجل علاش ديما نقعد نقارن روحي بالنساء الاخرين. علاش تقعد تقارن روحها؟ خاطر ال physique احنا déjà حاجة très importante، اهم برشا معناتها en se comparant للراجل. نعطيو ياسر اهمية لل physique. d'ailleurs المكياج من اكبر les industries في العالم هو المكياج، الدبش كيف كيف، اكبر les milliardaires نتاع العالم هم اللي يبيعوا في السيكان، اللي يبيعوا في الدبش. donc هذوما des preuves اللي احنا نسي ياسر عندنا المشكلة هذه. اي، اما تحس الشركات يخدموا بها المقارنة هذه؟ bien sûr يخدموا بها. وانت كي par exemple هم يختاروا une ambassadrice واحدة ياسر مزيانه ولا très connue dans le monde، هيك باش بالنسبة ليهم انت كي تلبس من الماركة هذيك راك باش تشبه لها، راك باش تشبه لها. انت لها هذيك، انت جورج كلوني، انت شربت القهوة هذيك. justement c'est le concept نتاع les ambassadeurs des marques، oui. السؤال هذا bizarre ظهر لي، ولكن هو رابع اكثر سؤال يتسال: علاش ديما نقارن روحي بال ex نتاعو؟ من يضحك؟ هي باهية وخايبة راهو كي تجي تشوف. اي، اما علاش نقعد نقارن في روحي بال ex نتاعو؟ يعني فما عباد ما عقدتهم الحكاية اللي هما ديما يقارنوا في رواحهم ب les ex نتاع العبد. vu que هي ال ex نتاعو elle a eu معناتها la confirmation نتاع العبد هذاك، ولا قعد معاها période، c'est que هي عجبته، donc فيها des qualités. هي type نتاعو. صحيح، donc plus ou moins تسهل لي هو شنو يحب. معناتها كي نعرف العبد هذاك هو شو يحب، كيفاش يحكي وكيفاش يمشي، راهو plus ou moins تسهل لي باش نكتشف هو العبد هذاك، ما نقعدش نتعرف. نتعرف على حاجات هذوما بشوي بشوي، هاني نعرفهم كل في pack في طفله، فهمت؟ donc عادي باش تصير comparaison. في بالك فما حاجة اسمها second wife syndrome، اللي هي متلازمة الزوجة الثانيه، اللي هي فما نساء يمرضوا carrément على خاطر معرسين برجل كان عنده زوجة سابقة، معناها يعيشوا حياتهم يقعدوا يخمموا: هي كانت تلبس هكا، هي كانت تعيش هكا، هي كانت تتصرف هكا، donc انا لازم نعمل هكا، وهو ما ينجمش يحبني الا ما نجم نكون كيفها. لدرجة انه مراة وصلت قالت اللي هي قعدت 3 شهور ما ترقدش على خاطر كانت ترقد فرد فرش هي ولا معناها نفس الفرش اللي كان نتاع l'ex نتاعو، وما نجمت ترجع ترقد كان ما بدل الفرش. اما هما يقول لك نحب نكون كيفها، alors que هو صايبها، معناتها هما طلقوا، معناتها donc sûrement فما حاجات ما مشيتش. donc بالعكس، انت هو كي اختارك انت ك deuxième choix، c'est qu'il est plus deuxième choix، c'est grave ça. plus sûr، فهمت؟ معناتها choix معناتها انت الثانيه. لا، نحكيو معناتها c'est son deuxième expérience. تقول كان عينو بها راه قعد معاه. de un، de deux، معناتها هو في ال choix الثاني باش يكون plus exigeant، يعرف شنو الحاجات تمشي معاه، نجم يكون عمل غلط في ال choix الاول. donc بالعكس، ال choix الثاني ça va être plus sûr، معناتها نتصور الفشل باش يكون اكبر في ال choix الاول que في ال choix الثاني، حتى statistiquement parlant. كيفاش ما تقارنش روحك مع l'ex نتاعو؟ شنو لازمني نعمل مثلا؟ مش لازم نعرفها شكون، de un. نحكيو، نجي نقولوا من الاخر، يعني نخمم فيها وراهي نعس عليها ونتبع فيها من شيء نرى. اي ليه، نحكي en général. ما بنت تقعد تتبع فيها على انستغرام وتقعد معناها stalking وتلوج وتشوف فيها شنو تعمل في حياتك، كيفاش تلبس، كيفاش تمكيج، وعلاش حبها زعما، وعلاش هذيك بالذات. هو راهو نسيها اصلا، معناها تعدى وتخطى، اما هي تقعد تخمم، تقول لك يا علاش هي مثلا ما بين العباد الكل، وهي شعرها هكا، وهي وجهها هكا، وهي طولها هكا. فما عباد هكاك راهو overthink syndrome، راهي معناها متلازمه. اسمع، جسم الانسان راهو عنده une énergie، معناتها عندنا شوية énergie باش نستعملوها. كان انت باش تحط énergie نتاعك وانت تتبع في شكون وتشوفوا في عمل وش عمل جديد وخطب ولا عرس ولا لا، معناتها انت شوف قداش de l'énergie dissipée ضايعة وانت تقارن في روحك بعبد هذاك، alors que هو il n'a rien à foutre avec toi، alors que انت كي تعمل الوقت هذاك تبني به روحك ولا تحسن في حاجة في روحك ولا تتعلم حاجة جديده، نتصور ça sera plus utile que باش نقعد تتبع في العباد، معناتها surtout c'est une ex، معناتها مش انا نقول الوقت هذاك كان انت طورت به ال relation نتاعكم وعديتوا فيه وقت مزيان وعملتوا فيه des activités، خير من انك تشد الانستغرام وتقعد تفرج على l'ex نتاعك. فما عباد بالعكس يقارنوا الشريك نتاعهم هذا بال l'ex نتاعهم. اي، هيك تصير. تخيل، هذه نحسها plus grave. ليه، هي ماهيش plus grave، هي عادية. معناتها هو ايش معناتها l'ex نتاعي؟ معناتها هو فشل من اللي عشته في حياتي، ما دامو ex معناتها ما وصلنيش. إيه، تكون علاقة مزيانة وقعدت برشا وقت وانت ذاك ال type نتاعك، ما نجحتش العلاقة هذيك حاجة، مشينا شفنا حاجة أخرى. par exemple انت مغروم بالبيتزا، مشيت لل restaurant كليت سلطة، حبيت تجرب برك سلطة تختفي يا اخي. اي، اما انت تعرف روحك شنو تحب، معناتها كي باش تقارن par exemple نعرفش فما حاجات حبيتهم في العبد هذاك، هو غلط راي comparaison، خاطر ما فماش عبد يشبه العبد. انت مش باش تلقى la personne A باش تلقاها في عبد اخر، باش تلقى une personne B. اما فما حاجات، فما des indications، معناتها انت كي تقارن c'est que انت باش تقصر الوقت، باش تقصر المشوار كيما نقولوا. علاش نقعد معناتها par exemple فما حاجة ما تساعدنيش في العبد وما نجمتش نطيقها في A، ما تقتيش في A، كي نلقاها في B واني مازلت بديت نتعرف عليه، c'est que c'est bon. بالعكس، ال comparaison وقت تولي باهيه، خاطر باش تربحني وقت، مش لازم نعاود نعيشها الحكاية ونعاود تصير المشكلة ونعاود نعدي معاه عام باش نقول لا، في الاخر انا ما نجموش نتفاهموا خاطر هكا وهكا، فهمت؟ donc فما comparaison positive هوني، انك انت تربح وقت. هذوك هما les expériences يعلموك، les expériences يعلموك شنو حاجة تمشي معاك، شنو حاجة ما تمشيش. donc هوني la comparaison logique وعاديه. اما la comparaison entre ما نعرفش هو يكون عبد باهي معاك، juste ناقصته حاجة صغيرة موجودة في l'ex نتاعك، انت تقعد واقف عليها. تعيش تعيس انت على خاطر هو ما نعرفش مش مغروم بنفس ال musique اللي انا مغرومه بها كيما l'ex. Il faut être rationnel وتوزن الباهي والخايب. وفما حتى حد ياخذ ال package الكل اصلا. معناها فما حتى حد كامل و voilà. ماكش تعمل عبد على بالوقت نجم تعرف شكون العبد. لازمك ترضى بالموجود. À part les ex، العباد يقارنوا رواحهم بال couples اللي على les réseaux sociaux، هكا ولا لي؟ Sûrement. باهي، فما des couples، فما خمسة des couples في العالم معروفين، هما أكثر des couples العباد يقارنوا رواحهم بهم. يعني فما خمسة علاقات معروفة في العالم، الناس عالميا اتفقوا انهم يقارنوا رواحهم بهم. Sûrement ما نعرفهمش. Sûrement تعرفهم، الكلكم تعرفوهم. احنا باش نلعبوا لعبه جماعية تويك. يعني احنا باش نحاولوا نطلعوا شكون الخمسة هذوما في العالم. انت وايمن. ونور، هاكا تنجموا تشوفوهم في الكاميرا هذه، نور ما يتشافش في الكاميرا هذيك. انا باش نعطيكم des indices، ما تخافوش ما تخافوش، باش نعطيكم des indices باش نحاولوا نطلعوا شكون اكثر cinq couples الناس تقارن روحها به. باهي، فما هذاك Prince تشارلز ومارتو. Prince ويليام ومارتو، صحيتك سلكتها هذه. Voilà. كيت ميدلتون و Prince ويليام، انت سلكت. اللي بعد ايمن، شكون ينجم couple العباد قارنت رويحها به؟ باهي، خلينا نعطيك معلومه، ينجم يكونوا مطلقين تويك وكلهم موجودين في القرن 21. صحيت، شكون ينجم يكون؟ مطلقين به. فما couple اخر مطلق. شو اسمه، دافيد بيكام وفيكتوريا. بيكام logique، اما مش موجودة في ال liste، معناها مش في ال top five. فيكتوريا بيكام وجورجينا لا. ماهمش معرسين. انجلينا، براد بيت وانجلينا، اجابه صحيحه نور، انجلينا جولي. بي، قعدوا لنا زوز. زوز. وبي، فما des politiciens وفما فنانين، معناها couple politicien و couple يغنيو، زوز يغنيو والاخرين زوز politiciens. No. رئيس. اسمه ترامب و ترامب. مستحيل مستحيل. ما غنوش رئيس. رئيس، شكون رئيس؟ اقول شكون رئيس مشهور في العالم، رئيس سابق، رئيس سابق مشهور في العالم ومرته مشهورة. اوباما وميشيل. برافو، جاوبتهم وحدها راهو، والله برافو. قعد couple واحد. سنة تنطلعوا يغنيوا. قلت يغنيوا الزوز، هو producteur. شو اسمه، بيونسي وجيزي. صفقوله صفقوله. ملا صابرين. انا انبهرت، معروفين في يوتيوب ولا حاجه. اكثر célébrités couple الناس قارنوا روحهم بهم، مش نعملوا ساعة نعاودوا شكون. انجلينا جولي وبراد بيت سابقا، بيونسي وجايزي، Prince ويليام وكيت ميدلتون، كيم كارداشيان وكاني ويست اللي هو اسمه يي تاو، باراك اوباما وميشيل اوباما. وانا انبهرت بك اليوم مع اجابتك الصحيحه، امور ثقافة صابرين ما تفدلكش، قلت لكم الجمال والذكاء وكل شيء. علاش حسب رايك نقارنوا رواحنا بالناس على الانترنت، ب les couples على الانترنت؟ خاطر هما tellement leur vie est exposée et du coup c'est évident، معناتها inévitable الحكاية، معناتها انك باش هما repère معناها. اي، ما احنا on se compare aux gens اللي نعرفوهم قراب كيما on se compare العباد اللي قربونا à travers les réseaux، فهمت؟ donc كي ترى حاجة مزيانه bien sûr تحب كيفها، معناتها حاجة عاديه، حاجة humaine، معناتها حاجة فينا، فهمت؟ donc راهم هما محلاهم relation تاعهم، تقول شي خاطر نحب هكا. شكون ال couple ما تعيش حياته؟ من اللي قلتهم ولا لا en général؟ نتمنى نعيش حياة couple. تتمنى هكا مثلا كان انت علاقتك هكاكا اليوم اكيد معناها des couples معناتها منسجمين على الاخر وبهين محليهم. تحب مثلا تتمنى انك تعيش هكاكا. هو فما Prince هاري وميغان ماركل. حاجة باش يطلقوا ليه؟ هو الحاجة هو راهو c'était une relation toxique حسيتها، هي narcissique على الاخر voilà. اما هو كيفاش il a tout laissé، خلى كل شيء في الحياة، tout laissé معناتها فيلم ديزني، امير خلى كل شيء على خاطرها هي. c'était معناتها histoire تحسها بتاع فيلم مش حقيقه، الحقيقة وصل ياخذ في rendez-vous باش يقابل بوه، معناها اللي هو تخلى على كل شيء، تخبى على خلى الدنيا والبلاد. اما هي من الاول déjà لاحظوا اللي هي مش ظاهره تحب على titre princesse، من بعد هزتو كله من العائلة كان حاطه قلعته من جذوره. يا اخي شبيك في الدفينه نتاع ماميتو قاعد في الصف الثالث، الراجل ماهوش معاه، ماهوش تابع على الملكة. به جينا سؤال من صديقه للبرنامج، هو انا وانا نحضر في الحلقة سالت صحابي اللي دايرين بيا شكون عنده مشكلة في المقارنة في حياته، وفما صديقه لاختي بعثت لنا الرسالة هذيا اللي انا باش نقراها لك تويكا، وانت باش تحاول تلقى معايا حل للمواطنه هذه. باهي OK. باهي، الرسالة تقول، message هو راه مش حمام زاجل معناها في الاخر. باهي، عسلامة، انا ايل معرسه بزيد، عندي 2 عام و3 شهور بالضبط عطيتهم لك، بعد قصة حب دامت 5 سنين. نعرفه من عمري 20 سنة ونعرف عائلته وعشرتهم مليح، وأمه مرا باهية وتحبني برشا. زيد رجل كريم، تقول علي عندي ما نقولك. زيد رجل كريم وطيب، وخاصة ماهوش ولد أمه، الشيء اللي خليني نعرس بيه وعينيا مغمضين. أما بعد العرس بمدة قصيرة ولا يطلب مني حاجات وأنا نعملهم على حسب قدرتي. اما هو ديما متقلق ويقارن فيا بامه. يعني كيف يفيق 6 متاع الصباح ماشي يخدم، يحبني نفيق معاه، نحضر له الدوش والفطور ولبسته كيف ما كانت تعمل امه، ويحب يروح نص النهار يلقى فطور وطاوله طويلة عريضة كيف ما تعمل امه. واقل حاجة نعملها والا نقولها يجبد لي على امه ويقول لي امي ما تتكلمش هكا، امي تعمل هكا. مرة جاب لي 6 صحابه للدار وانا مانيش مطيبه، كان فطور ليا وليه، وقال لي حط لهم يفطروا افرح بهم. قلت له ما عنديش ماكله، قال لي كان جات امي راهي تصرفت. تعاركنا ومشيت لدارنا، استنيته يجي رضيني، قال خويا امي ما تعملش هكا، وكانت تغشت ترجع لبابا وحدها. شيح لي ريقي زياد. شربها. شنو رايك مدام؟ مشكله. تفهمين المشكلة يعني؟ مشكله. شنو لازم تعمل المواطنة ال؟ هي ما تنجم تعمل شيء تو pour le moment، اما زياد هو اللي لازم يخدم عليها الحكاية هذه. معناتها امو ما كانتش تخدم نتصور في donc نتصور كانت هي بالدار، معناتها donc elle a le temps pour باش تتلهى بالدار وباش تطيب صباح وقايله وليل. وتوا on a plus le temps، on a plus l'énergie que les mamans قبل. معناتها le monde a évolué، la société aussi، النساء ولاو يخدموا، donc ولينا حتى احنا نجيبوا في الفلوس وندخلوا. معناتها تو بالعكس، معناتها il faut partager les tâches. كي هي ما حكيتش معاه في الحكاية هذوما قبل العرس انه ما هي فهمت. حاجة اخرى، امه عندها expérience 30 سنة عرس، هي عندها عامين 3 شهور. Justement. يعني مش كيما امك ربيت صغار وعاشت، اكيد ما كي اول ما عرست ما كانتش تعرف. هاي ما كانتش تعرف، بوك يقارن فيها مع امه. اما هما ils doivent mettre les points sur les i، يتفاهموا شنو اللي عليا وشنو اللي عليك. حتى هو il doit aider، معناتها ما عادش كي قبل بالرسمي، حتى المراة تو لازمها شكون، حتى البنية حتى جسديا نحكي، رانا ما عادش نجموا، راهو ما عادش نجموا. توا كانت المراة تجيب 10 صغار، توا زوز صغار تلقاها سنيها طاحوا مسكينه، وبالرسمي وبدنها ضعف وكل شيء. معناتها حتى بدنا ما عادش يستحمل كيما ما شاء الله عليهم les mamans نتاعنا و les grands-mères نتاعنا، ما عادش كيفهم رانا احنا. donc احنا توا ولينا حاجنا شكون يعاوننا في الدار. يعني بينا ربي. ولا كان تبدا تخدم، معناتها sûrement معناتها النهار فيه 24 ساعه، راك باش تتعب. اما امه راهي هي ال référence، امه هي النموذج. هو صحيح، هو معناتها بالنسبة ليها امه c'est لازم واحدة كي امه، هي مشكله. امه هي النموذج، وفي باله النساء الكل كيما امه. انا نتصور انت في بالك الرجال الكل كيما ابوك. هكا ولا لا؟ ليه؟ وانا كنت تاخذ راجل ما تتوقعش منه انه يكون مسؤول كيما ابوك. لا. عادي خليها. لا، الحقيقة j'ai معناتها j'étais très open في حياتي، تعرفت على برشا عباد وريت برشا عباد وكل، donc du coup نعرف اللي كل عبد ال comportement نتاعو، كل عبد الاولويات نتاعو. ليه بالعكس، ما هو المشكل اللي هو قاعد مسكر على صوره امه معناتها. donc الحقيقة ما نجمش نعاونها برشا. ولا تنجم تمشي لحماتك، تعمل روحك تتعلم منها هكايا وتاخذ فيها كقدوه في حياتك وتتبهنس عليها شويه، هو يحسب اللي انت قاعدة تتعلم من عند امك. هي ما قديش هذه تمثيلية راهو، ما تنجمش تدوم برشا، ما فهمت. ما يصيرش، يجي نهار ويستسلم زيد، معناها يجي نهار. هو effectivement بعد peut-être période يستانس بها، فهمت. ديما راهو العوامل الاولى نتاع العرس باش تكون صعيبه، باش يركب طبيعة على طبيعه، mais peut-être بالوقت هي تعرف كيفاش تاخذ. اما هي تعرف عندها 5 سنين راه. ما عرفتوش في كادر عايشين مع بعضهم معناتها. ما توقعتش، وهي قالت لي هو ماهوش ولد امه. ماهوش ولد امه، معناتها ما يسمعش كلامها وما ينفذش كلامها بالحرف. ما هو طلع عنده مشكلة اخرى مع امه، اللي هو ولا يرى في امه حاجة خير. هو déjà مرض هذا راهو، معناتها psychologiquement parlant راهو في بالي شو اسمه اوديب، عقده اوديب، voilà، انه يحب عبد كيما امه بالضبط، donc مشكله. هي قالت من ماهوش ولد امه، اما هي تفاجئت من بعديك اللي هو يطلب منها في الطلبات اللي كانت امه تعمل فيهم في الدار، اللي هو يتوقع انه انت طفله عمرها قداش قالت عمرها؟ نقول 28 سنه، 25 سنه، باش تقوم طيب فطور في درج لست عباد، اللي مستحيله، اللي هو كان نعمل livraison ما تخلطش. معناها maximum يعالج commande. صعيبة زاد ما تخلطش، معناها يقلقوا يروحوا ما نخلطوش نحضروا. اما في بالك هذه ولات مشكلة العصر، انه الراجل يتوقع في حاجات من المراه، المراة high expectations، حتى الانسان يتوقعوا حاجات. من معناتها الراجل اللي يقول لك عرست مش معناتها باش تولي ماكلتي سخونة تجيني، باش تولي معشك ساندويتشات، alors que احنا نستنيو في الراجل كي عرس بينا باش يجيب لنا. احنا باش نعملوا حلقة كاملة على الحكاية هذه. انا حلقة ما تستني، ما توقعونيش باش نطيب نهار. قل له في الكاميرا نتاعو باش نطيب. سامحني، ماخذ miss، ماخذ طبيبه، ماخذ modèle، instagrameuse، influenceuse، وقت باش طيب؟ انا ما عنديش وقت. هذوما راهم les points faibles نتاعها اللي ما حبش تقول عليهم اول الحلقه. نوعا ما. المقارنة قديمة من اول الدنيا، هو déjà قابيل وهابيل. معناتها هابيل وصل قتل خوه خاطر قارن روحه بيه. Donc باش نقعدوا ديما نعيشوا في المقارنه. ومانيش باش نخرج منها، surtout اللي احنا نعيشوا في الوقت les réseaux sociaux توي كان تحل هي قوة تشوف المقارنة. الناس تعيش في حياة بعيدة عليك، وحاجه تقلل لك من الثقة بالنفس وتقلل من الصحة النفسية نتاعك. donc بشنو تنصح العباد؟ ننصح العباد يغزروا كيما يغزروا العباد اللي خير منهم، يغزروا اللي اقل منهم. كيما قلت لكم، كي تغزر الاقل منك قناعه، تحمد قناعة هي ربي. الكنز. وصحيت معناتها وتفرح العباد، معناتها ما عادش بيه خير منك، كل واحد ربي شعطاه، فهمت؟ peut-être l'égalité باش تصير autrement مرة اخرى، معناتها نهار اخر ما تعرفش عليه. donc c'est bien de se comparer aux gens باش انت تقدم، مش باش انت تحسد. كيف كيف نقارنوا احنا باللي اقل منا باش نحمدوا ربي، باش نعرفوا اللي احنا عندنا نعم، معناتها اللي نشكر عليهم، معناتها عندنا نعم، معناتها الحمد لله يا الحمد لله. ربي، voilà. وكهو. mais ال comparaison كي تبدا باهيه، OK، constructive، mais كي تولي obsessed بالعبد هذاك، obsédé انت العبد هذاك لازم نكون كيف، وراك ما عندك وين توصل. فما ناس راهو تفرغ مخها باش تقعد تخمم. باش تقعد في تركز مع عبد، alors que انت l'énergie نتاعك تنجم تحطها autrement في حاجة اخرى تبني بها روحك، voilà. صابرين، كي قلت لك باش تجي البودكاست شنو كنت متوقع؟ والله كنت stressée شويه، ما الحقيقة تعديت ياسر. شنو محلاها. لقيت؟ ياسر خفيفه، ميرسي. حسستوني قش عليا قاعدة في الدار نحكي هذاك ومعناتها هو. تقول sujet familial ولا اللي هو من الحاجات اللي ولاو يطرحوا، معناتها بالعكس un sujet très enrichissant. ان شاء الله عملت الفايدة للعباد اللي تفرجت فينا، ان شاء الله وصلت حاجة مفيده. اخر حاجة في ال sujet نتاع ال comparaison، ديما قارن روحك بال version نتاعك القديمه. معناتها فما شو اسمه ماثيو، un acteur خذا الاوسكار في 2014، كي خرج يحكي قال my hero is 10 years away from me، معناتها 10 years ago. البطل نتاعي هو البطل أنا نتاعي قبل 10 سنين. لا، اني بعد 10 سنين. اه، بعد 10 سنين. بعد 10 سنين. معناتها ديما قداش عمرك par exemple 20، البطل نتاعك هو انت في 30 عام، يا ما donc انت هذا- شو لازمك تعمل باش توصل للبطل باش نتاعك؟ يقعد يشحق ما يلحق، يقعد يستنى في روحه. justement احنا on est tous jamais satisfaits، راهو هيك الحياه. معناتها انت ما تنجمش توصل نهار تقول هاي c'est bon، عندي كل شيء، باش متسقيه، ما عاد تحب نعمل حتى شيء. ديما عندك d'autres. أنت شكون البطل نتاعك؟ كيفو نفسي بعد 10 سنين. ديما ما bien sûr ديما نحس فما évolution، évolution باهيه قاعدة تصير. فمش ايامات، نقولوا ايامات نجم تعدى ما تعمل فيهم حتى، اما فماش اعوام قاعدين يتعداو في الفارغ. كل expérience باش تزيدني، كل حاجة باش تعلمني حكاية جديده. donc je me lance الحقيقة في les expériences، نحب نعيش ونتعلم. bien sûr ديما نحب نبني ما خير ون comparer، بالرسمي ن comparer روحي بروحي، معناتها ديما نشوف روحي شنو زدت، شنو تعلمت جديد، وشو كيفاش نحب نولي. و c'est ça le plus important، اهم مقارنة انك بينك انت القديمة وانت جديدة وانت نتاع المستقبل. ابهرتنا صابرين، كملنا سهله. بالرسمي والله خفيفة على الاخر، ما حلاه sujet، نستنى des sujets اخرين. تحب تجي مرة اخرى؟ يجيبوا عباد اخرين، ما شنو بعد عاود تجيبني. اما والله merci beaucoup، يعطيك الصحة انت سنده زاده، ما حلاه. انا فرحت اللي انت جيت بحذينا. لا لا، حسستني بهكا comfortable، معناتها قاعدة بحذيك. ما كبستكش بالسؤالات، جاوبت انا بصحيح الكل. مقويني زح. مش normal، 65%، واو. كاين العام اكتشفوا النظريه. قالت لي انا مش نطلعهم ال top five. ليه؟ الناس خير، عباد معروفين، ما عادش des japonais ولا معروفين. في العالم، بالنسبة للعالم الكل. très bien. شخصنا سيلا سيلا، قداش ناخذ note؟ 20. voilà، ما فماش نتاع classe. كاو، ما تقارن روحك بحد، c'est bon، انت اقوى واحده. نتاع classe. merci beaucoup، عايشك يا سندا، merci، bye bye.